La radio هي اللي فتحت لي بزاف بيبان، و la radio هي اللي فتحت لي باب الشهره، و la radio على بالك parce que نقول لك علاه، parce que قلت لك في هذا ال domaine كاين بزاف ناس يقولوها، معليش كيما يقولوا نحيو les tabous. كاين بزاف ناس وكانوا يقولوها وليد جلال دخلوا باباه la radio ما عندوش ديبلوم، بعد عرفوا بلي عندي licence. باباه دخلوا la radio ما يعرفش يدير l'animation. والله. حنا الحاجة المليحه في la radio، الحاجة المليحه في la radio ما تقدرش تتريشي، surtout في مهنة التنشيط، تكون او لا تكون. تعرف دير l'animation تكمل، ما تعرفش ما تقدرش، بالك تتريشي خطره زوج ثلاث من بعد ينحوك، و que ce soit في la radio ولا في la télé. Parce que علاه؟ Parce que ما راهوش الوالد تاعك راح يجي ينشط في بلاصتك. Exactement. Parce que علاه؟ Parce que راك في اذاعة وطنيه، راك ملايين، des milliers de gens اللي يسمعوا فيك، ولا في تلفزيون كي تكون قدام l'écran كاين ملايين اللي يشوفوك، تسمى t'as pas le droit à l'erreur.